السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناه شامل متنوعه. اليوم جبت لكم دجاج مدغمر في الفران بلا قلي بلا طياب. خليكم معايا في المقادير. انا عندي 4 الريوز د الثوم مع معلقه كبيره سكينجبير، الابزار، قرفه، الهريسه، خرقوم ومصير مقطع، والسمن، شي حاجه زيت الزيتون وشي حاجه د الماء باش نجمع الإقامة. ما عملتش الملح لان الهريسه كتكون مالحه وحتى المصير مالح. هنا كنبقى نحرك مزيان ديك التشرميله مزيان الدجاج. هنا عملت التشرميله انا بالليل، شرملته الدجاج، تقبته في الزدر مزيان باش تدخل له التشرميله. كما كتشوفوا حركت مزيان عملت كل شيء الإقامة كامله حتى السمينه باش كيترقد مزيان. هنا رقدته، ملته في البانيو وخليته، غطيته وعملته في النبيره وخليته حتى الغدا في الصباح عاد طيبته. هنا غي عملته في الطنجره غير باش يتقلى ديك الصدر صافي. عملت له طريف د الزبيده. كان عندي الفران مسخن قبل من تحت ومن فوق على اعلى درجه، انا عندي 300 صافي. خليته هنايا كنجمعو ببابي الفران وعاد لويته بالومنيوم. كي يطيب كيجي غزال زبده. هنا في هذا الاثناء كان عندي الفران كيسخون وكان عندي اللوز كيتسلق باش نقليه، وحتى الزيتون كنت كنغليه في الماء باش تزولو الملوحه. غلفته مزيان وكيطلق الماء ديالو حتى ديك المويمات ديالو جمعتهم وعملتهم مع التعريقه اولا مع البصله اللي عملت لها الدغميره. عملته في الفران وخليته عندكم من 45 دقيقه حتى ساعه ونص، كل واحد والفران ديالو. هنايا عندي 4 البصلات، انا كنت عملت غير 2 وزدت عليهم 2 اخرين. ما عنديش كانوا القنيصات وما عنديش قلوبه لان حتى واحد ما كياكلهم لي، ولكن واخا هيداك جات الدغميره لذيذه بزاف. كما كتشوفوا كيجي غزال لذيذ بلا قلي بلا حتى شي حاجه. جربوه وردوا عليا، نتمنى يعجبكم. خليوا لي التعاليق ديالكم، كيعجبني نقراكم. شكرا على المشاهده، ما تنسونيش من لايك وابوني باش يزيدوا يطلعوا لكم بزاف ديال الفيديوهات. شكرا.